السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نبداو هذاك ليكزامان كومبلي اللي غادي نخدمو، غادي فيه مجموعة ديال التمارين. هذا ليكزامان انا اللي قاديتو فيه بزاف ديال التمارين. دونك بالنسبة ليكزارسيس 1 غنشوفو بالبريزم دو فرين، داكور. دونك هذا الموديول هذا سي موديول ديال لوبتيك فيزيك بور اس 4. يلا ليسي نقراو هذاك لي نونس اللي عندنا. يلا على بركة الله. قال لك un biprisme d'indice de réfraction L est éclairé par une fente fine de centre S. Située dans le plan de symétrie des deux prismes, la lumière est monochromatique de longueur d'onde lambda D et la distance entre les deux sources secondaires d'écran. Donc, أول حاجة كنمشي ندير لا فيغور، يا إما يعطيها ليا يا إما ما يعطيهاش ليا، داكور. دونك حنا شنو خاصنا نمشيو نديرو؟ خاصنا نمشيو نرسمو لا فيغور اللي عندنا. الوغ بالنسبه لا فيغور الشباب هي هادي، عندي هنايا اش هذاك لو بريزم. دونك هنا عندي داك لاكس دو سيميتري، ها هو دايز من هنايا، وهنا عندي ليكرون، داكور. هنا اش عندي؟ هنا عندك لاكس اكس، وهنا عندنا ثاني واحد ليكرون او. دونك هنا عندي اش؟ عندي اكرون. سي كلير. دونك الاس هي هادي لا سورس برينسيبال، هي هادي. من الاس البريزم عندي لا ديستانس بي، من البريزم ليكرون او بيان من اس ليكرون عندنا لا ديستانس دي. سي كلير. يلا ليسي. دونك بالنسبه للبروميير كيسيون قال لك montrer que l'angle A est petit et l'angle d'indice faible. Tout rayon arrivant sur la surface d'entrée du prisme est dévié de θ égale à n moins 1 fois et dévié. غتسطر على dévié، يعني لونغل دو ديفياسيون هي θ. صافي كنتو كتخدمو بها هي دي في اس 2، دابا ولات هي θ. سي كلير. يلا ليسي الله يبارك. اشنو عندنا؟ دونك غادي نديرو لا ريلاسيون ديال اش؟ ديال لو بريزم. بالنسبه لكيسيون 1 قال لك مونطري كو، كيسيون نيميرو 1 غايقول لك montrer que θ égale n moins 1 fois avec θ اش كتسمى سي لونغل دو ديفياسيون. الوغ كنمشي شنو كندير؟ كندير لي ريلاسيون ديال البريزم اللي جوج في اس 2، داكور. يلا دابخي اس 2، دابخي اس 2 شنو عندي؟ دابخي اس 2 اون عندك كنا شفنا واحد لي ريلاسيون ديال اش؟ ديال لو بريزم. ما غاديش نعاود نرسم لو بريزم وداكشي اللي عندنا راه ديجا دار، داكور. دونك شنو كنا شفنا؟ ملي كيكون عندي واحد البريزم هو هذا، ياك هذا هو البريزم. دونك كيكون هنا عندي واحد البوان اي، وهنا عندي مثلا واحد البوان جي. دونك شنو كندير؟ كنرسم لا نورمال، كيجي لو غايون انسيدون هو هذا، هو. دونك هذا هو لو غايون انسيدون، هذه هي الاي، داكور. كيديفي باش بواحد الار فهاد البوان هادي عاوتاني شنو كيوقع لي؟ كيديفي. دونك هنا عاوتاني كنرسم لا نورمال، هنا كيعطيني اي بريم وهنا كيعطيني ار بريم. دونك كنمشي كندير لا لوا ديكارت هنا ولا لوا ديكارت هنا، وكنجبد لونغل اش شحال كتساوي ولونغل دو ديفياسيون دي شحال كتساوي، داكور، اللي هي هادي. دونك لونغل دو ديفياسيون دي كنجبد شحال كتساوي. فهاد الحاله دي راه هي ثيتا. هادشي اللي ما فهمتيش رجع لواحد اللايف ديالو ديال اس 2 راه غادي تلقى فيه هادشي، داكور. يلا دونك لي غولاسيون ديال البريزم، اول حاجه كندير لا لوا ديكارت هنا ولا لوا ديكارت هنايا. دونك في الاول شنو عندك؟ عندك باللي سينوس اي اش كتساوي؟ كتساوي ان سينوس ار، داكور. لا غولاسيون الثانيه شنو فيها؟ لان هنا الانديس ان 0 هو 1، وهنا الانديس ديال البريزم هو ان، وهنا الانديس ان 0 هو 1، داكور. دونك بالنسبه هنايا في البوان جي، لا لوا ديكارت في البوان جي غنلقى بلي ان سينوس ار بريم اش كتساوي؟ كتساوي لك سينوس اي بريم، داكور. واشنو عندي؟ لونغل ا شحال كتساوي؟ هذه ديجا درتها بلا ديمونستراسيون. دونك لونغل ا راه كتساوي لك الار بلس ار بريم، داكور. يلا لونغل ا ايكال ار بلس ار بريم، اي لونغل دي شنو هي؟ هي علاش كنقلب سي لا ديفياسيون، كتساوي لك ا بلس اي بيان اي بلس اي بريم موان 1. هادو راني داير عليهم ديمونستراسيون فواحد اللايف ديال اس 2، لا بغيتو ترجعوا لي رجعوا لي، داكور. دونك حنايا شنو عندنا؟ عندنا لي زونغل تري بوتيت، يعني صغار بزاف الشباب.
صغار بزاف هذوك لي زونغل اللي عندي في هذه الحاله صغيورين. داكور دونك غادي نمسح هذا لو بريزم هذا ها هو. اشنو عندي يلا دونك on a et R prime ou bien et virgule et prime virgule R prime sont petits, d'accord? Les angles seront bzaf. C'est-à-dire sinus I غتكون هي I والسينوس R غتكون هي R والسينوس اي بريم غتكون هي اي بريم والسينوس ار بريم غتكون هي ار بريم. دونك نعوض اش غيولي عندي يلا ليزي. دونك غتولي عندنا سيتادير غتولي عندك اي ايكال ان فوا ار وغتولي عندك ان ار بريم اش غتساوي غادا تساوي اي بريم ياك. دونك هادو نعوضهم في هاد لا غولاسيون هادي. اش غيولي عندنا يلا نسمي هادي واحد نسمي هادي جوج وهادي ثلاثة وما ننساش بلي هاد دي راه هي طيطا هي لونغل دو ديفياسيون. يلا ميتون 2 et 3 ميتون 2 et 3 dans 1 اش غنلقاو؟ دونك غنلقاو بلي تيتا اش غتساوي دونك الاي نعوضها ان ار الاي بريم هي ان ار بريم دونك بلس ان ار بريم موان دونك هادشي اش غيساوي نعمل بالان غتولي عندك ان فاكتور ار بلس ار بريم موان ار بلس ار بريم راه ما هي الا ا داكور. دونك فينالمون شنو غنلقى؟ فينالمون اون تروف que θ égale n ou bien a facteur n moins 1. Voilà l'expression ليبريتش انا لقيتها. داكور لقينا بلي θ égale a facteur n moins 1. بالنسبه لا دوزيام كيسيون غادي يقول لك اش غادي يقول لك dessiner le champ d'interférence en déduire la position des sources secondaires S1 S2 et donner leur écartement A égale à S1 S2 وعطيني الحساب ديال A. دونك خاصني نمشي نرسم la zone d'interférence داكور. دونك غنجي لا فيجور الا كنتو باقيين عاقلين شنو كنا كنديرو. دونك الا كنتو مازال عاقلين معايا كنا اش كيقول لكم واحد لو غايون كيمشي بحال هكا داكور ها هو داكور الثاني كيمشي بحال هكا ها هو ياك. دونك حيتاش الرسم صغير حاولوا ديروه نتوما شويه كبير. دونك الامتداد ديال هذا كيعطيني واحد لا سورس فيرتويال اس 2 اس 1 باردون وهنا كيعطيني واحد لا سورس اس 2 افيك من اس 1 ل اس 2 عندي لا ديستونس ا صغيره داكور. دونك ابخي اشنو كندير هاد لي سورس سكوندير هذا كيصيفط واحد لو غايون هكا داكور ها هو وهذا كيصيفط حتى هو بدورو واحد لي غايون ها هو. دونك هادي شنو هي اش. دونك هادي هي زون دانترفيرونس لا زون دانترفيرونس d'interférence. C'est clair. Donc ها S1 ها S2 هي هذه. دونك من هنا لهنا عندي A sur 2 ومن هنا لهنا عندي H A sur 2. دونك دابا خاصني نمشي نحسب S1 S2 اللي هي يلا ليزي. وهنا شنو قلنا هنايا الشباب. دونك هنا عندي واحد لونغل. دونك هنايا شنو عندي لونغل دو تيتا وإلا كانت هذه دو تيتا دونك حتى هذه اش هذه كتجي هكا داكوغ هذه حتى هي راها دو تيتا. دونك نمشيو نحسبوها يلا. دابخي لا فيغور شنو عندي يلا دابخي دونك دوزيام كيسيون بالنسبة لا ريبونس 1 voir figure. دونك دوزيام كيسيون voir
la figure. يلا دونك voir la figure. Après شنو بغينا؟ قال لك عطاني S1 S2 داكوغ اللي هي سي كلير. يلا اجي معايا الله يرضي عليك. هنا قلنا هذه هي دو تيتا ياك، يعني هذه هي تيتا. دونك الا خديت هاد لو تريونغل ريكتونغولير شنو غادي نلقى؟ يلا اون بلا قبل اون دونك ناخذ داك لو تريونغل ريكتونغولير. هنا عندك تيتا داكوغ، هنايا عندنا ا سور 2 مفاهمين. وهاد لا ديستونس هادي شحال كتساوي؟ فوالا تيتا ا سور 2. من هنايا لا ما غاديش نقطع هذاك، دونك غادي نقطع هذا، غادي نقطع هاد لو تريونغل هذا داكوغ، هذا هو اللي غادي نقطع. سي بون غادي نقطع هاد لو تريونغل هذا مفهوم؟ هذا دونك هذا هو اللي غنقطع، هاد لو تريونغل ها هو غنقطعو كامل داكوغ، ها هو هذا هو اللي غنقطع. دونك هنايا ما ننساش بلي راه ريكتونغولير في هاد البلاصه هادي، ها هو لو تريونغل اللي غادي نقطع تصاد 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 داكوغ. دونك هنايا شنو عندك؟ اليزي. دونك عندنا هنايا بي، هنا كاين تيتا سور 2، وهنا كاين او بيان تيتا، وهنا كاين ا سور 2. يلا سينوس تيتا شحال كتساوي؟ كتساوي لك ا سور اش A sur 2 B. ها هو لو تريونغل اللي قطعنا الدراري. ها شي. دونك هادي هي تيتا وهاد لا ديستونس هادي، دونك وبيان هنا كاينه من هنايا هنا. دونك حاولوا هادي شوف، حيتاش انا في الرسم راه انا ما جبتش الرسم هو هذاك، ما جبتوش مقاد. دونك هذيك التيتا غتاخذها من هنا نورمالمون. دونك من هنا هذوك لي غايون غيتجمعوا، دونك الامتداد غادي يتجمع من هنا وغادي يخرج وغيعطينا انترفيرونس. سي كلير. دونك اش غتولي عندك؟ سيتادير قلنا تيتا راها صغيره بزاف، دونك غتولي عندك تيتا ايكال ا على 2 بي. دونك اشحال غتساوي؟ سو كي امبليك كل ا غتساوي لك 2 تيتا فوا بي. افيك تيتا شحال هي؟ افيك تيتا ها ليكسبرسيون ديالها اللي ديجا جبدتو داكوغ. لقيت تيتا هي ا فاكتور ان موان زيرو، دونك هي ا ان موان زيرو. سيتادير اش غنلقاو؟ دونك دو ا ايكال 2 زا فاكتور ان موان 1 فاش في بي. ها هي يلا افيك حيت قال لي كالكولي، دونك نحسبو الأ افيك الأ شحال هي، الان شحال هي، والبي شحال هي. دونك إلا خدينا لو عندكم لي فالور نيميريك، دونك بالنسبة للأ هي 0.5 دوغري، ها هي سي 0.5 دوغري داكوغ. بالنسبة للان هي 1.5، وبالنسبة للبي هي 10 سنتيمتر. دونك ابليكاسيون نيميريك الأ إيكال جوج فوا الأ سي 0.5 داكوغ فاكتور 1 موان 1,5 موان 1 غادا تضرب في في اللي هي 10 فوا 10 بويسونس موان 2. دونك شوفوا هادي شحال غتخرج اون متر داكوغ. شوفوا عافاك شحال غادا تخرج بالمتر. يلا اليزي جيت التليفون واش باقي كيصور مازال كيصور. سير معايا عافاك، سير معايا لا كيسيون الاخرى. الوغ بالنسبه لا كيسيون الاخرى قال لك montrer qu'on observe des franges sur l'écran d'observation et donner la nature des sources S1 S2. D'accord, donc هنا بغينا la nature ديال لي sources S1 S2. شنو قلنا؟ اشنو عندي هنايا؟ دونك هاد لي سورس كيفاش دايرين؟ راهم فيرتويال داكوغ. سون دي سورس كيفاش راهم فيرتويال. يلا ليزي بالنسبه لا كيسيون 3 S1 S2. دونك فين هو داك الحمر؟ كيسيون نيميرو 3. دونك عندنا
S1 ou bien S. S عبارة على اش؟ source principale réelle. بالنسبة لل S1 هي واحد لا source secondaire virtuelle. Ou le S2 est une source secondaire virtuelle. C'est clair? Donc le S1 هادشي كامل راني تريتيتو في الكور. راه الكور تريتيت في هادشي كامل. داكور؟ يلا سير معايا عافاك لا كيسيون نيميرو 4. دونك لا كيسيون نيميرو 4 قالك عطينا لا ديفيرونس دو مارش. في لا كيسيون نيميرو 4 غادي نمسح هنا، غادي نخلي لا فيغور، غادي نمسح تحت من لا فيغور. دونك هنا بغينا la différence de marche. La démonstration de la différence de marche, ما غاديش نعاودها لأن درتها. داكور رجع شوفها. دونك قال لك montrer que question 4 قال لك montrer que la différence de marche égale a x bx sur d ou bien 2 θ bx sur d. يلا d'après Trudion شنو كنا لقينا في لا ديفيرونس دو مارش؟ لأن هذاك هو في الانترفيرونس باغ ديفيزيون دو فرون، هذاك هو لا ريفيرونس، هو تروديون. داكور؟ ومنو كنبقى نعمم على الاخرين، غير كيختلف فاش في الميغوار دو فرينل وفي ميغوار دو سميتو ميغوار دو لود. كيكون عندي واحد لا ديفيرونس دو مارش de transmission. On a donné ce chiffre de cours. D'accord? Donc, d'après Trudion, je nous dis. On a la différence de marche égale à x sur d. وديجا راني جبدتها شحال لقيتها هي 2 θ fois b. D'accord? Avec h avec a égale 2 θ fois b, c'est-à-dire اش غيكون عندي la différence de marche غادي تساوي لك 2 θ bx sur d. داكوغ؟ إلا بغاها مثلا سيبوزون كون قال لك مونطري كو عطيني لا ديفيرونس دو مارج على هذا الشكل هذا، مثلا كون قال لك عطيني لي سوا هاد لا فورم، ها انت تبع معايا الله يرضي عليك، كون قال لك عطيني لي سوا هاد لا فورم، انا نوريك اونكادريو هادي باش ننزلوها. كون قال لك عطيها لي سوا هاد لا فورم اللي كيف ما غادي نعطيك انا، مثلا كون قال لك مونطري كو la différence de marche égale jauge A facteur n moins 1 fois bx sur d. D'accord? Ou bien 2, voilà. C'est-à-dire شنو غنمشي ندير؟ غنمشي نشد تيتا نعوضها. داكور؟ دونك تيتا نعوضها. سي بون؟ غادي نعوض تيتا، باش غنعوض تيتا؟ غادي نعوض ب A facteur n moins 1. C'est-à-dire من هنايا لهنا اشنو غادي نعوض؟ غادي نعوض غير تيتا. C'est clair? Donc هادو بجوجهم فالابل، هادو بجوجهم مالهم؟ بجوجهم فالابل الشباب، بجوجهم فالابل. يلا عطيني ليكس شحال كيساوي لا ديفيرونس دو مارش في هاد الحالة؟ دونك عوض، راه عندك الأ، الإكس ما عنديش، ما يمكنش نحسب، ما عنديش الإكس، داكوغ؟ الإكس ما كايناش. يلا بوغ الكيسيون بي هادي الربعة، داكوغ؟ الربعة بي قال لك عطيني la nature ديال لا فرونج سونترال ياك. الوغ ملي كيقول لك لا ناتور يعني واش سومبر ولا بريونت، فهنا خاصني نمشي نحسب لوردر دانترفيرونس. دونك ملي كنقول لك لا ناتور يعني بي 4 بي، الوغ خاصني نمشي نحسب لوردر دانترفيرونس d'après l'expression de l'ordre d'interférence on a اشنو عندنا؟ دونك عندنا بي ايكال اش ايكال لامدا
ou bien la différence de marche sur lambda. D'accord? Donc, في هذه الحالة la différence de marche شحال غادي تساوي لك؟ إلا كنت خدام pour واحد لا فرانج brillante. D'accord? فلا ديفيرونس دو مارش خاصها تساوي كا. وإلا كنت خدام إلا كانت عندي اون فرانج سومبر خاصها تساوي كا بلس ان دومي. الوغ هو ملي كيقول لك لا ناتور ديال لا فرانج سونطرال، لا فرانج سونطرال هي واحد لا فرانج اللي الاكس ديالها كيساوي زيرو، يعني كاينه في السونتر، يعني الاكس شحال كتساوي؟ كتساوي زيرو. دونك هذه نورمالمون غتساوي لامدا لا ديفيرونس دو مارش سور لامدا. علاش غتساوي لك؟ دونك نعوض لا ديفيرونس دو مارش غتبقى عندك جوج تيتا بي اكس سور لامدا. دونك بالنسبه لا فرانج سونترال، ملي كنهضر لك على لا فرانج سونترال سيتادير اكس شحال كتساوي؟ سيتادير اكس ايكال اش؟ ايكال زيرو. داكوغ؟ دونك هادي غتكتب على جوج حالات، يا اما تكتب على شكل ك زائد واحد على جوج، اولا تكتب على شكل ك. الا كتكتبات على شكل ك فلا فرونس راها بريونت، الا تكتبات على شكل ك بلس ان دومي فلا فرونج راها اش؟ راها سومبر. داكوغ؟ دونك انا ملي كنقول لك اكس ايكال زيرو سيتادير لوردر دانترفيرونس بي شحال غادي يساوي لك؟ دونك هنا في هذه الحاله شحال غيساوي لوردر دانترفيرونس؟ غيساوي لك اش؟ غيساوي لك زيرو. دونك بي ايكال زيرو. الزيرو واش مكتوب على شكل ك ولا ك بلس ان دومي؟ مكتوب على شكل ك، راه مكتوب على شكل ك فاش مضروبه في لامدا. داكوغ؟ افيك ك في هذه الحاله كتساوي زيرو. افيك